الآن مباشرة نبدأ بالكلمات المقتبسة من قبل العرب، الكلمات الكردية. لف، لف يلف، التفاف، ملف، هذه كلها مشتقات الفعل لف، التفاف، ملف. وهذه الكلمة متأتية من الكلمة الكردية لفكا. لفكا هذه عبارة عن قطعة نسيج يتم غسل الجسم بها عند الاستحمام. كلمة لقلق، لقلق مقتبسة من الكردية، نفس الكلمة لقلق. هذا حيوان، الطير، مهاجر أثناء الصيف يهاجر إلى المناطق الساخنة، وأثناء الشتاء حيث يهاجر من المناطق الباردة إلى المناطق الدافئة. كلمة أخرى، كلمة لهجة. لهجة هذه الكلمة مأخوذة من الكلمة الكردية لاوجة. لاوجة باللغة الكردية تعني أغنية أو كلمة غير كاملة. الصيغة العربية لهذه الكلمة دخلت إلى اللغة الفارسية. من الجدير بالذكر أيضا أن كلمة لغة هي كلمة غير عربية، مقتبسة من الكلمة اليونانية لوغوس التي تعني كلمة وكلام. نرى حتى أن كلمة اللغة في اللغة العربية مقتبسة أيضا من اللغة اليونانية. مأتم، مأتم أصل هذه الكلمة هي الكلمة الكردية المركبة ماتميني، التي تتكون من كلمة مات التي تعني السكوت والهدوء بسبب الحزن أو التفكير العميق. فنقول فلان مات باللغة الكردية يعني هادئ وساكت وحزين أو يفكر بعمق. هذه المقطع الأول. والمقطع الثاني مينا التي تعني صورة أو مثل، وبذلك ما تبيني تعني صورة الهدوء والسكون الحزينة. وطبعا مأتم يعني مناسبة حزينة متأتية من هذه الكلمة الكردية المركبة. مادة، مادة متأتية من الكلمة الكردية ماك. مخزن مأخوذة من الكلمة الكردية خزينة. كلمة أخرى مرج، هذه الكلمة مأخوذة من الكلمة الكردية ميرج. ميرج تعني أرض واسعة ذات نباتات ومراعي. مرشة، هذه الكلمة متأتية من الكلمة الكردية رشاندن التي تعني رشة، يرش يرش الماء مثلا. مسجد، مسجد هذه الكلمة مأخوذة من الكلمة الكردية مزقود أو مزقب التي تعبر عن مفهوم معبد للإله الحكيم مزد أو مازدة،
انتقلت إليها من خلال التسمية البهلوية للمعهد. هذه الكلمة هي بالأصل كلمة بهلوية، باللغة البهلوية مسجد اسمها مسجد. من هذه الكلمة الكردية اشتقت الكلمات العربية سجد، سجود، سجادة. كل هذه الكلمات هي مشتقة من هذه الكلمة البهلوية مسجد. حتى الكلمة الكلمة الإنجليزية موسك مأخوذة من هذه الكلمة الكردية. أيضا باللغة الإنجليزية موسكو تعني المسجد أو الجامع. معدن هذه أيضا هذه الكلمة العربية أصلها الكلمة الكردية مايدان التي تعني مكان الجوهر أو مكان المادة. مايا يعني جوهر أو مادة، ودان مكان تعني مكان. هذه الكلمة الكردية أيضا دخلت إلى اللغة الإنجليزية بصيغة mineral يعني معدن باللغة الإنجليزية، وأعتقد في لغات أخرى، لغات الألمانية والفرنسية والإسبانية وغيرها، أعتقد لا تختلف عن كلمة أخرى معنى. هذه الكلمة الكردية العربية متأتية من الكلمة الكردية مانا متحورة من كلمة منيك التي تعني تفكير. فهذه الكلمة معنى متأتية من كلمة مانا الكردية التي تعني تفكير. وأيضا هذه الكلمة الكردية دخلت إلى اللغة الإنجليزية مين يعني معنى، وإلى اللغة الألمانية مينا أيضا يعني معنى. التلفظ صحيح بالألمانية مينا شمايلة أنا أعني. نعم. كلمة مقام متأتية من الكلمة الكردية قام التي تعني مقام الأغاني. هذه الكلمة الكردية متأتية بدورها من كلمة كلام المتحورة من برمور الثمر إلى كام وثم إلى قام. فهناك الكتاب المقدس اليارساني اسمه كلام، هذا متأتي من هذه الكلمة التي تتم تلاوته مع أنغام الموسيقى، والذي له صلة بمقام الموسيقى. كلمة أخرى ملا. هذه الكلمة العربية متأتية من الكلمة السومرية، أسلاف الكرد السومريين. مولا كانت باللغة السومرية تعني رئيس الشرطة أو جندرمة أو حاجب المحكمة أو خبير. هذه باللغة السومرية. في منطقة الشرق الأوسط عندما كانت الأمية تسود فيها وكانت هناك قلة من الناس يعرفون القراءة والكتابة، فتم إطلاق لقب ملا على الرجل الذي كان يعرف القراءة والكتابة. بعد انتشار التعليم في منطقة الشرق الأوسط، انحصر إطلاق هذا اللقب على رجال الدين الإسلامي الذين يعرفون قراءة القرآن والأدعية الدينية، أو الذين يقومون بتعليم العلوم الدينية الإسلامية. فأصل كلمة ملا كما قلنا هو اللغة السومرية.
ملاح. ملاح أيضا هذه الكلمة مأخوذة من اللغة السومرية، وهي كلمة مركبة تتألف من ما التي تعني سفينة، وكلمة لاخ التي تعني ذهب وجاء، أي يأتي ويذهب السفينة. هذه طبعا باللغة السومرية. مهر، هذه الكلمة كردية خالصة متأتية من كنية الإله مهر. الإله مهر مترا، الإله الآري والإله الميتاني، فكان رب النور والإشراق والمحبة والمعرفة. في اللغة الكردية أصبحت هذه الكلمة ماريي. ماريي يعني مهر. منصة، مقتبسة هذه الكلمة، هذه كلمة مقتبسة من اللغة الميدية، لغة آفيستا. ففي اللغة الآفيستا منصة تسمى ميز، التي تعني ضيف أو الأشياء المستخدمة للضيافة. دخلت هذه الكلمة الكردية إلى اللغة الفارسية بصيغة ميز، وإلى اللغة التركية بصيغة ماسة. منقاش، هذه الكلمة مقتبسة من الكلمة الكردية المركبة مقاش، التي تتكون من قاش التي أصله هو كاش، وتعني جر أو سحب. وكلمة ما تدخل ضمن أسماء الآلات، فإن كلمة مقاش تعني آلة الجر أو السحب. هذه الكلمة الكردية دخلت اللغة التركية بصيغة ماشا. مهرجان، مهرجان متأتية من الكلمة الخورية، أسلاف الكرد الخوريين، مهرجان التي هو يوم الاحتفال بعيد الإله مثرا أو مترا. موز، مأخوذة هذه الكلمة من الكلمة البهلوية موز، نفس الإملاء ونفس التلفظ. نازك، نازك أصل هذه الكلمة العربية والكلمة الميدية أيضا. هذه الكلمة العربية مأخوذة من اللغة الميدية ناسوكا. طبعا اللغة الميدية عمرها على الأقل الآن أكثر من 3000 سنة. ناسوكا أو نازوكا التي تعني رقيق أو ناعم. أصبحت هذه الكلمة في اللغة الكردية نازك أو ناسك. نعاس، وهي مأخوذة من الكلمة الكردية ونوس التي متغيرة إلى كلمة ونس وثم إلى وسن. كلمة نموذج، هذه الكلمة مأخوذة من الكلمة الكردية نمونة. نمونة التي هي بدورها متبعة كلمة نمينة التي تعني إظهار صورة. هذه الكلمة الكردية تعني إظهار صورة. نموذج يعني واحد يظهر شيء معين كتمثيل لأشياء أخرى. مثلا شخص يبيع حاجة معينة، فيأتي بحاجة
واحدة لإظهارها للناس الذين يرغبون في شرائها. وطبعا هذه أيضا لغة وهذه أيضا لغة بهلوية أيضا. فباللغة البهلوية نموذج هذه كلمة البهلوية. الكلمة البهلوية أقرب إلى الكلمة العربية المأخوذة من الكردية. اسم نوح، النبي نوح، هو كلمة كردية، بالرغم من أنها تدعى أنها كلمة آرامية، وهذه ليست صحيحة، لأن الكرد هم أقدم من الآراميين بكثير. اسم نوح متأتي من الكلمة الكردية نوك، حيث يقال باللغة الكردية نوك يعني البكاء والتعبير عن الشقاء بصوت ذليل، طالبا الحصول على شيء معين. يقال أن نوح كان باستمرار خلال حياته يدعو ويبكي ويتضرع إلى الله ليكون في عونه وأن ينقذه هو وأصحابه من الطوفان. لذلك يجعل الله نوح أن يتعلم النجارة ويبني سفينة كبيرة بحيث تسع له ولجميع مريديه وقسم من الكائنات الحية لكي ينجو من الغرق. العفو دكتور، نحن نقول لهكذا الشخص نوز. نعم، نفس الشيء. نعم. نفس الشيء. نعم. نيشان، هذه الكلمة متأتية أيضا. العرب أخذوا هذه الكلمة كما هي في اللغة الكردية نيشان. كلمة هزة، هذه الكلمة مقتبسة من الكلمة الكردية هجين التي تعني الحركة والهزة، والكلمة متأتية من صوت الهزة. عندما نهز شيء معين نطلق على صوت الخارج من هذا الشيء هزة باللغة الكردية. هلال، أصل هذه الكلمة العربية هو هل، التي تأتي كلاحقة في بداية بعض الكلمات الكردية للدلالة على الصعود والظهور والشروق، مثل هلات باللغة الكردية. هلات يعني شروق. روج هلات يعني الشرق. هلبركة يعني دبكة كردية. هذه كلها دالة على الرفع، سواء كان الرفع عن طريق آلة جسم أو رفع عن طريق الصوت. هسه نأتي على كلمة هلهلة العربية أيضا مأخوذة من هذا، فنقول هلهلة. هذه الكلمة العربية متأتية من الكلمة السومرية هولا التي تعني مسرور جدا أو مبتهج، والتي أصبحت في الكردية هلهلة التي تدل على الرفع والعلو في الصوت. هناك كلمات كثيرة كردية تبدأ بكلمة هل للدلالة على الارتفاع سواء في الصوت أو الحركة أو العلو، مثل هلبزين يعني واحد يصعد إلى الأعلى، أي يعني قفز. هلبزين. هلصان يعني واحد ينهض، نهوض يعني. هلبركي يعني واحد
أيضا يرفع جسمه وأرجله ويعمل دبكة أو يرقص. هندسة، هذه الكلمة مأخوذة من الكلمة الكردية هندازة التي تعني قياس، حيث أن هند تعني مقدار. نقول هندي شت مالبرت، يعني كمية، قياس تعني. وكلمة آزة هي بالأصل ناستا التي تعني مستوى، يعني مستوى القياس. كلمة هندسة العربية مأخوذة من الكلمة الكردية هندازة التي تعني مستوى القياس. هور هذه مستنقعات المياه التي تتوقف مثل أهوار جنوب العراق، حيث يذكر الأستاذ محمد جميل رجبياني بأن كلمة هور هي مفردة كردية. الكلمة الكردية هوراو التي تعني مستنقعات، حيث اقتبس العرب هذه الكلمة الكردية وقاموا بجمعها أيضا فأصبحت أهوار. حتى العرب يأخذون كثير من الكلمات الأجنبية وأيضا يقومون باشتقاقها وحتى جمعها، مثل هذه الحالة في حالة هور، فجمعوها فأصبحت أهوار. هيكل، كلمة هيكل هذه الكلمة العربية مأخوذة من الكلمة السومرية المركبة أيكال، حيث أن كلمة أي تعني بيت باللغة السومرية، وكلمة كال تعني كبير، يعني البيت الكبير هيكل. وبذلك فإن الكلمة السومرية أيكال تعني بيت العبادة، حيث أن بيت العبادة كان في العهد السومري أكبر بيت في المدينة في بلاد سومر، فكان البيت أكبر بيت في بلاد سومر. وجدان، هذه الكلمة مقتبسة من اللغة الكردية وجدان التي تعني ضمير. ورد متأتية من هذه أيضا كلمة ميدية آفستية، هي باردها. وفي اللغة البهلوية أصبحت هذه الكلمة وردة أو وردة. ففي اللغة الكردية ابتعدت وأصبحت هذه الكلمة قل في اللغة الكردية. ورق، هذه الكلمة مأخوذة من الكلمة البهلوية فلك التي تعني دليل أو إثبات الذي يكتب على الورق. ففي الأزمنة القديمة كانت حتى الأشياء التي لها علاقة بشيء معين تكتسب يكتسب اسم هذه الكلمة من شيء له علاقة بكلمة ما. فلذلك ورق فهو في اللغة البهلوية دليل أو إثبات الذي يكتب على الورق. فأخذها العرب وجعلوها الشيء الذي يكتب عليه. وزير مأخوذة من الكلمة الكردية أيضا وزير، هذه الكلمة أيضا كلمة بهلوية بصيغة وجير
التي تعني في اللغة البهلوية تعني ناصح أو مستشار. دخلت هذه الكلمة الكردية في القرآن بمعنى مستشار أو ناصح. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري. سورة طه الآية 20. وسن هذه الكلمة العفو نعم، هذه الكلمة الكردية العربية العفو تعني نعاس وسن، فمأخوذة من الكلمة الكردية ونوس التي متغيرة إلى كلمة ونس ثم متحولة إلى وسن. فحتى باللغة الكردية الكلمة هي وسن، واللغة العربية أخذتها بنفس الصيغة الكردية. إبريق هذه الكلمة مأخوذة من الكلمة الكردية المركبة أو ريش التي تتألف من كلمة آو التي تعني ماء، والريش التي تعني ساكب، وبذلك أو ريش تعني ساكب الماء. كلمة تل مأخوذة من الكلمة الكردية تل التي تعني صعدة منحدرة، مثل تل الزيت وتعني منحدر زيتي، التي هي اسم قرية تابعة لبلدة قرداخ الواقعة في محافظة السليمانية في باشور كردستان في جنوب كردستان. حنجرة هذه الكلمة متأتية من الكلمة الكردية هنكرة المتحورة بدورها من الكلمة الكردية هنكرة التي هي كلمة مركبة من هنك التي تعني نبرة الصوت، وكلمة ري التي تعني طريق، وبذلك فإن الكلمة الكردية المركبة هنكرة تعني ممر خروج النبرة الصوتية. الكلمة الأخيرة درب يعني طريق باللغة العربية. هذه الكلمة مأخوذة من الكلمة الكردية درى التي تعني طريق ضيق للخروج. شكرا لإصغائكم وحضوركم.